السلام عليكم. المره اللي فاتت هضرنا على كيفاش ممكن نستغلوا هذه الحاله اللي كاينه دابا ديال ان حنا كلشي داخلين لديورنا وسادين علينا وكذا، ودرنا تحدي بيناتنا. هضرنا على كيفاش نستغلوا الوقت، كيفاش نزيدوا براسنا للقدام، وبزاف الناس اللي عجباتهم الفكره وبداو التحدي فعلا. ولكن كاين ناس وحدين اخرين اللي بداو كيصيفطوا لي اسئله كيقولوا لي عافاك شنو تنصحينا نتعلموا، باش تنصحينا باش نبداو، كيفاش نقدروا نبقاو مركزين وحنا كنتعلموا واحد الحاجه. مثلا كاين اللي كيقول لك انا اون فوا جاني شي ميساج ولا هذا كنخلي كلشي وكنمشي. الوغ قلت من الاحسن ان نجاوب كلشي في فيديو باش كلشي يستافد، عوض ما نبقى نجاوب كل واحد بوحدو. كما كنعرفوا كاملين تقريبا الوقت هو الحاجه الوحيده اللي عندنا كاملين بنفس الكميه، يعني اللي متساوين فيها كاملين. كلنا عندنا 24 ساعه في النهار، ولكن الفرق فين كاين؟ الفرق كاين من اللي كل واحد فينا كيخطط لهذيك 24 ساعه ديالو كيفاش غادا تدوز. وهذا الشيء هو اللي كيخلق الفرق ما بين الناس، كيخلي ان كاين شي ناس اللي معلمين بزاف د الحوايج واخا سنهم صغير مثلا، ولا واخا عندهم بزاف ديال المشاغل، وواحدين اخرين اللي ربما كبر منهم بسنوات وعندهم الوقت خاوي ولكن ما معلمينش شي حاجه مفيده. دونك هنا كنرجعوا كما قلنا المره اللي فاتت، الماناجمنت ديال الوقت، الماناجمنت ديالنا حنا كاشخاص. الا عرفتي غير كيفاش تستغل هذاك الوقت اللي عندك وهذيك 24 ساعه، تعرف كيفاش تقسمها مزيان وتبلاني فيها، راك غادي تكون درتي بزاف د الحوايج، وممكن انك تولي احسن من هذاك الاخر اللي عنده مثلا الامكانيات ولا لاباس عليه ولا عنده الفلوس. وهذا علاش؟ لان فاش كنجيو نشدو انسان كانسان وكنشوفوا شنو عنده في راسو، غنلقاوك انت استغليتي وقتك وفتيه بزاف ديال الحوايج. يعني انت عقلك كيساوي بزاف اكثر من عقله، وحتى هو الا بغى يدير واحد الحاجه راه ضروري غادي يحتاج ليك، حيت هو ما كيعرفش يدير هذيك الحاجه. الوغ بالنسبه للناس اللي كتسول باش تنصحينا نبداو، ما كاينش شي حاجه محدده اللي نقدر نعطيها لكم انا ونقول لك سير تعلم هذه وكلشي غادي يدير هجوم على هذيك الحاجه بوحدها. لا، كل واحد غادي يجلس مع راسو كما قلنا المره اللي فاتت، شنو هما الحوايج اللي كيأجل فيهم، شنو هما الحوايج اللي هو باغي يتعلمهم، شنو هما الحوايج اللي كيعجبوه مثلا وما عمره ما لقى الوقت انه يديرهم. استغل هذه القضيه سورتو ديال ان الحاجه كتعجبك باش ديرها، وهنا ما غتحسش بالملل. علاش؟ لان لاحظوا مثلا فاش كنكونوا مثلا غير جالسين شادين شي حاجه تافهه كنديروها، ولكن بالنسبه لينا حنا راه شي حاجه زوينه، شي حاجه مسليه، ما كنحسوش بالوقت امتى ضاع من يدينا، ما كنحسوش بالوقت امتى مشى، كيمشيو السوايع بلا ما نحسوا. ولكن فاش كنكونوا خدامين في شي حاجه اللي هي خدمه وكنحسوا بها بحال راها مفروضه علينا، هذيك الساعه دغيا كنملوا ودغيا كنبغيو نساليو خلاص، وكنحسوا بحال الوقت كيدوز ثقيل. هنا فين خاصك تعرف الفرق فين كاين. الفرق كاين في هذاك الاحساس ديال ان الحاجه كتعجبك والحاجه كديرها وانت كتسلى، كتحس بالمتعه وانت كديرها. تقدر مثلا تكون شي خدمه اللي انت ما حاملهاش ما باغيش ديرها، ولكن خاصك غير تعرف كيفاش تخدمها. ماشي المهم هو تخدم بواحد الجهد اللي هو كبير، ولكن تخدم بذكاء. سولنا راسنا شنو باغيين نديرو، لقينا الجواب. مثلا بغيت نتعلم واحد الحاجه اكس، غادي نشد هذيك الحاجه اكس غنحطها قدامي وغنقول شنو هما المراحل اللي خاصني ندوز بهم باش نتعلم الحاجه من الزيرو حتى نولي كنعرف ليها مزيان وضابطها مزيان. تفكروا مثلا فاش كنا كنقراو اي درس كندوزو بواحد المراحل وكنبداو من السهل وحنا غاديين للصعيب. علاش؟ لان لي باز هما اللي خاصنا نبداو بهم، هما الاولين، وغالبا هاد لي باز كيكونوا ساهلين. الا مشينا بهذا التدرج كنكونوا وصلنا وحنا عندنا دي باز سوليد. دونك هادشي كيخلينا نقسموا هذاك الهدف اللي هو كبير كنقسموه لبزاف ديال الاهداف صغيورين. غادي نحطوا مثلا كل هدف صغيور غادي نوصلوا ليه من بعد نهار يومين ولا 3 ايام مثلا. فمن مورا هذاك الهدف دير بحال انت غادي تكافئ راسك بشي حاجه ولو تكون غير بسيطه، غير بينك وبين راسك باش كتحس هذيك المتعه وانت كدير في هذيك الحاجه. حاجه اخرى اللي مفيده هو انك مثلا يكون عندك شي صاحبك ولا شي انسان اللي كتحس بالحماس كتحس به هو واحد لا سورس دو موتيفاسيون. فاش كتكون كتهضر معاه شارك معاه هذاك الهدف اللي انت باغي توصل ليه، وهكا غتبقى فيما انت كتهضر معاه ولا كتفكر ولا شي حاجه كتحس براسك موتيفي اكثر، وانك راك اتفقتوا انك غتوصل لهذاك الهدف. فاش كتكون المهمه صغيره كتولي ساهله انك ديرها، ما كتاخذش ليك الوقت بزاف، وحتى الدماغ راه ما كيقدرش يركز اكثر من 20 دقيقه متواصله. دونك قسم هذاك الشيء على 20 دقيقه 20 دقيقه 20 دقيقه ودير بوز بيناتهم. هذيك البوز خليها واحد الحاجه مسليه باش انك تحس براسك مستمتع وانت كتعلم.
واهم حاجه باش تبقى كتحس براسك انك كتزيد لقدام وكتقدم في داكشي اللي انت كدير فيه، هو تحدد واحد الطريقه باش تعرف راسك فين وصلتي في التحقيق ديال هذاك الهدف. تكونش غير خدام غير بحال هكاك وما كتكونتروليش راسك، ما كتشوفش راسك كل مره فين كترجع. وهذا هاد القضيه كنخدموا بها بزاف في البلانيفيكاسيون ديال لي بروجي. ان شاء الله في الفيديوهات الجايين اللي غنرجعوا نشرحوا فيهم الماناجمنت والماناجمنت دو بروجي وداكشي، غادي نشرح لكم هاد القضيه كيفاش كدار. وفي الاخر فاش تساليو وتحققوا هذاك الهدف ديالكم، ديروا لراسكم واحد المكافاه اللي زوينه اللي كتعجبكم، باش تحسوا براسكم انكم درتوا واحد الانجاز وحققتوا واحد الحاجه وخديتوا عليها واحد الجائزه. حيت الا ما جيناش حنا براسنا غادي نكافئوا راسنا وغادي نفتخروا براسنا وغادي نحسوا براسنا ان حنا درنا واحد الانجاز، ما تسناوش من شي واحد من برا هو انه يقول لك واو درتي ولا يصفق لك ولا هذا. احسن حاجه هو تكون انت كتحس بالفخر بداكشي اللي كدير وكتحس براسك انك درتي انجازات. يعني هذيك السعاده الداخليه ديالك ما مرتبطاش بالاراء ديال وحدين اخرين، ولكن مرتبطه بداكشي اللي كتشوف راسك انت حققتيه. وديما ما تقارنش راسك بالناس فقط الا كنتي غادي ديرهم قدوه. المقارنه الوحيده اللي ديرها هي تقارن راسك انت اليوم مع انت البارح وانت ديال غدا. الا ما كنتيش كتقدم وما لاحظتيش واحد التغيير، عرف راسك بلا راه ماشي واقف في بلاصتك ولكن كترجع باللور. دونك خاصك ديما تزيد القدام باش ما تطيحش. ديما تفكر ان الحياه دايره بحال واحد البيكاله، خاصك تزيد القدام باش ما تطيحش. الا وقفتي غطيح.